وطننا الدنيا قادت، وطننا الدنيا قادت وانت غافي. عيونك بردتي وغطتها الايام، شمسك ما دفت بردان الايتام. بس كونك تريد، بس كونك تريد نومك عوافي. وطننا وطننا يا وطننا يا وطننا. فتح عيونك وعاين علينا علينا علينا، لجل عينك عمر بس ما غفينا غفينا غفينا. وطننا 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 يا وطننا. الله يسلمك، مبدع. انا اسف ما تحضرنا القصيدة يعني. كبير. الله يخليك. شنو هذا الاحساس؟ كلك طيب، كلك طيب. الله يسلمك. زين، دولة سافرت لها او حاب تسافر لها من وليش؟ بيروت. والله كلها بيروت. اي والله. ليش عود؟ بيروت الا روح لها. اي ضروري تروح لها تسافر ان شاء الله. طبعا بيروت صغيرة يعني، بلد مو يعني ما يقارب عدد سكانه يعني يمكن 4 ملايين هيك شيء. اي صغيرة بس ناسها طيبين. يحبون العراقيين. اي ناسها طيبين وتعاملهم حلو، ومن يسمعون بيك عراقي يعني والله. اي اي هم يعني الكثير يقولون إيه ياخذوك، يعني يتمنى انه انت تروح وياه البيت كذا. اي فلبنان حلوة يعني، طبيعتها حلوة، ناسها حلوين، وكل شيء متوفر بيها. انا نروح نصور بيها، نسجل بيها كذا، يعني كل شيء. انا متابع اخبار. اي زين، هسه لبنان. اي تحياتنا لاهلنا بلبنان. تحياتنا. طبعا بعد عندنا سؤال، شكرا لمن تقولها؟ شكرا اكيد الجمهور يعني. تحياتنا. اي جمهورنا الحسيني، جمهورنا الطيب العزيز اللي بفضلهم احنا بدنا نستمر ونقدم هذا الابداع ونقدم هاي الاشياء اللي هم يعني هذا قليل اللي نقدمه لهم. نسال الله تعالى ان يوفقنا نقدم لهم اكثر واكثر ان شاء الله. ان شاء الله. شخصية عراقية حابة توجه لها تحية، من هي؟ يعني هاي حتى نختم. شخصية عراقية؟ والله مرموقة يعني بالمجتمع. من المجتمع. شخصية عراقية إسلامية. okay. أي اللي هو سيد مقتدى الصدر، ربي إن شاء الله يجعله خيمة. الله يحفظه. ويحفظه إن شاء الله. طبعا أكو أمور أنا أحب أوضحها. بالأيام اللي فاتت اكو اعمال، يعني اكو عمل نزل لي. صح. وعمل اتمنى تحكي. اي هذا العمل يخص الاسرى. صح. اي بما انه احنا بالفترة الاخيرة اللي السيد الله يحفظه التقى بكل قاده الحشد الشعبي، حسينا انه الحاجز انكسر. صح. الحاجز انكسر. فاصبح انه كل من يحمل السلاح بوجه الاعداء هذا لازم ما نبخل عليه بصفة. والله صحيح. من يكون يعني؟ شنو انتماءه؟ شنو وضعه؟ ما دام يدافع عن مذهب علي بن ابي طالب، انا باكر عقبه انا محاسب امام الله. الله صحيح. الله انطانا هاي الامكانية، انطاني الصوت، انا هذا صوتي لازم ما احتكره لجهة معينة. الجهة معينة قد تكون هي المقاومة، هي اللي قدمت وضحت، بس اكو من قدم شهداء. والله صح. يعني صح، ما نقدر نبخس حق الاخرين، كلهم ابناء علي بن ابي طالب. احنا دائما ندعو للوحدة، احنا نمر بازمه، بلدنا يمر بازمه، ازمة قاتله. والله صحيح. فهاي القال والقيل ما تخدمنا يعني. والله صحيح. والله صار هواي حكي بخصوص العمل اللي قدمته اني. هذا الحكي انا هم سمعته، انه يعني. احمد الساعدي طلع من التيار الصدري، احمد الساعدي كذا، لا بالعكس، اني لازلت من المقلدين للسيد الشهيد محمد الصدر، ومن المتبعين لخطوات مقتدى الصدر. الله. ومن المتمسكين. انا هسه واحد من الناس ارتاحيت يعني والله. بس الكريم. الموضوع يا اخوان، الله يشهد على كل كلمة اقولها، الموضوع شيعي، الموضوع بعلي بن ابي طالب. والله صحيح. مو موضوع انه انا طلع مثلا قريت لفلان جهة معينة معناها انا طلعت من التيار، لا مستحيل. جميل جدا. التيار اخوتي وربيت وياهم وقريت وياهم وترعرعت وكبرت وياهم، ويبقون هم اهلي واخواني. صح. اي بس هذا ما يمنعني ان شاء الله من خلال هذا البرنامج يعني نوهت. اي هذا كله ما يمنعني انه انا امارس حقي. والله صحيح. انه مثلا انا قاعد اشوف هسه احنا ماكو شيء يخفى علينا، قاعد نشوف كل الفصائل جاي تقدم شهداء، تقدم تضحيات، وجاي وهم بفضلهم احنا قاعد نتمعن، وبفضلهم انت واني وكنا مرتاحين وننام وناكل ونشرب ونطلع نروح نزور الحسين ونروح للكاظميه بفضلهم. والله صحيح. فاحنا هذا ترى يعني الله سبحانه وتعالى وعلي بن ابي طالب ما يقبل به هذا اللي جاي يصير والتفرقه والحكي. ان شاء الله. من خلال كلامنا انه احنا نتمنى انه الكل يفهمون الموضوع، انه اني اكرر واقول اني احمد الصدري. الله. اي انا احمد بعد هذا يكفي. الصدري هذا يكفي. اي خلاص يعني شيء يكفي. قريت لفلان، قريت لجهة معينة، انا احس امام الله، احس بيني لبين الله انه صوتي للكل. انا باكر محاسب عليه. هذا واللي يحكي خل اي شيء يحكي، دليل على انسانيته. انا بيني لبين الله جاي اشوف انه انا اللي جاي اقدمه ما في شيء غلط، يعني جاي انصر اخوتي اللي جاي يدافعون على مذهب علي. والله صحيح. والله شنو المشكلة بالموضوع؟ هذا اي نجاح، اي واحد ناجح بمجتمعنا يطرد من خلال هذا الكلام. واي عرفت هسه يعني اي متحرك ما يراد بالعراق. يعني احنا يقول اكو هيك مقولة، يقول الله يسمع ويرى. خلاص الله يشوف ويسمع. وما دام انا اللي اقدمه احس بيني لبين الله انه هذا شيء بنصره لاخواننا اللي جاي يقدمون. يعني الحمد لله احنا قاعدين هنا ما نعرف، احنا لو نروح للجبهه لو تشوف هناك ترى بس هنا اكو تفرقه، والتفرقه بالفيسبوك. والله صحيح. اكثريتهم قاعدين ورا ال keyboard. انا احكي اوجه لهم هذا كلامي، اتمنى هذا كله يكون لا يعرض هذا كله يعرض. قاعد ورا ال keyboard ها وبكيفه ويكتب سقط فلان ويحكي على فلان. صحيح. ما يدري هذا فلان تاريخه وعمره وقدم وتعب. والله العظيم صحيح. واضطهد. يعني انا معتقل بزمن صدام، بزمن الامريكان اني اعتقلوا اخوي. والله ها هو مي يعني يحكي، هو قاعد ورا ال keyboard مسترخي، احمد كذا، احمد باع السيد، او احمد انشاق، او احمد. هذا الحكي ما مقبول، حرام عليكم. يشهد الله وقوفكم يطول امام الله، ووقوفكم يطول امام السيد الصدر، والسيد الصدر ما قابل عليكم. والله لان السيد الصدر لو كان موجود، ها السيد الصدر لو كان موجود لا ما يقبل على هذا الشيء. والله صح. يعني مثلا انا راح انصر بقية اخواننا. والله صح. بالحشد الشعبي. بالعكس. مع شنو طلعت عن انت هذا الاجهاد الجاي، طلعت عن الدين. وانا يعني اعرفكم تباتون، تعوفون عوائلكم بالاستوديو، تباتون على مود توصلون شيء للحشد الشعبي. هاي مو احنا مرت علينا ايام بزمن الاحتلال الامريكي. الله يشهد انا بال 2008 الساعة 3 بالليل انا اروح للاستوديو. اعبر الشارع، الدرع الامريكي يمشط يرمي علينا. والله الطيران فوقنا. يعني هذا من الممكن كل هاي التضحيات وهذا اللي قدمناه وهاي الجهد والسنين كلها تجيني انت تمحيه بلحظات. هذا يعني المغرض هذا. اي. المغرض. احنا نسال الله ان يغفر لهم، يعني شنو نريد نقول لهم يعني؟ مبدع وانسان. الله يسلمك. قبل ان تقول كل شيء، والله العظيم. هسه احنا هذا الارهاق والتعب نريد نكتله او نمحيه بموقف مضحك، يعني مار بي وفاضل حسن. موقف انت مضحك، فاضل حسن، مرة من المرات احنا ببيروت. ايه، فوصلنا لبيروت، كان الجو كلش بارد. ايه، هو مواقف، بس هو اكثر موقف اللي خلاني اضحك، يعني حتى مرات بالليل بيني وبين نفسي اطيح من الضحك. اي، مرة من المرات فاضل يقول جيت للبيت. يقول وصلت للبيت، يقول فقلت لاختكم ام محمد، الله يحفظها ان شاء الله الله. يحفظها. قالها اريد عشاء. اي، يقول باوعت هيك، هو فاضل الله يحفظ اطفاله، عنده عائله. هو فاضل يجي كله وقت متاخر، فما يلقى شيء. ايه، قالت له ما عندنا شيء، كل شيء خلص. قال لها شلون يا معوده، مقصر ياش بالمصرف؟ قالت له لا. قال لها شوفي لي، رتبي لي الموضوع. يقول راحت اجت جابت صينيه، الصينية بيها ماعون دبس وماعون فجل وماعون باذنجان. باذنجان محترق. يعني إيه. قالها قل لك هذا عشاء سحر. الله يحفظك. والله العظيم هذا الموقف اموت من الضحك عليه. والله العظيم تحياتي هاي مواقف، لابو هاي احمد مواقف. حبيبي. طبعا شكرا جزيلا. الله يخليك. كل عام وانت بخير مرة ثانيه. بالف خير ان شاء الله. ان شاء الله الامن والامان على العراقيين. امين يا رب. يا رب. والختام دائما الضيوف، طبعا كلمة هم جمهورك اللي اكل راسي صراحه. أنا كلمة جمهوري، أتمنى إذا مقصر بحق أي واحد، يعني احنا أحيانا بالتليفون حق. بالتواصل الاجتماعي، يعني أنت يعني يصير عليك ضغط. والله صحيح. فما ما تدري، يعني مثلا يصير تقصر عليك، ما تجاوب أحد. والله إذا صحيح، الان انت إذا غير هم من شغل. الواتساب، إذا بالفيسبوك، مرات يعني أحيانا إنه واحد ينشغل. اي، فاكو عتب يجيني، مثلا يدز لك رسالة عادية. ليش كذا، واحنا نحبكم واحنا جمهوركم. فاني اعتذر لكل واحد مثلا قصرت بحقه، اعتذر لكل اخوتي. هذا عيد. اي، وكل واحد شايل بقلبه علي. ان شاء الله يمحي. اتمنى انه يبرين الذمه، واني هم اذا شايل يعني شيء بداخلي وانا ما لا انت طيب. بي ما إيه. طيب فانا هم جداً. باريهم الذمة كلهم، والله يجمع القلوب. الله يجمع القلوب ان يا شاء رب. الله. نختم بمقطع. المقطع ايش يعودني على غيابك وانا بكل ساعة اقول تعود، ولا صديق رحت مني وياي بكيل وكيت موجود. الله.